الأسئلة منتظرة هنا. معكم فارس عوض يحييكم في تغطية لهذه المباراة. مباراة كبيرة نشهدها اليوم في سيمي فاينل الويفا تشامبيونز ليج، حيث سيكون المرينجي ريال مدريد في مواجهة الريدز ليفربول. كل فريق لديه طموح، مشروع وحب في أن يلعب المباراة النهائية، لكن ذلك سيتحدد من خلال مباراتي الذهاب والإياب. اليوم في الذهاب يجب بأن تجهز نفسك جيدا حتى تكون في موقف يساعدك في لقاء الإياب. نقل الكرة إلى محمد صلاح، بيبون ويتقدم الكرة. أوهو، ماذا يفعل الآن؟ كورتوا يتصدى واللعب مستمر الآن. أهم مزايا الفريق الضيف هو طريقة لعب اللي تعتمد على الضغط العالي واللي يطبق الفريق بشكل ممتاز في أرضية الحارس. يتصدى الكرة الرأسية. توقعات كبيرة بخصوص أداء ماني في هذه المواجهة. سجل هدفين في المباراة الماضية، اليوم يدخل بثقة عالية وبعزيمة على تكرار ما قدمه في المباراة الماضية. ريال مدريد يفقد الاستحواذ الآن. الكرة وصلت لمحمد صلاح، وصلت إلى فيرمينو. فرصة للتقدم في المباراة. تدخل ممتاز، أبعد كرة كانت خطيرة جدا على المرمى. كريم بنزيما، كاسيميرو. هجمة مع ريال مدريد، محاولة هدف التقدم. كرة بيخلص حارس المرمى لكن ما زالت خطيرة. تغطية ضعيفة من المدافع. الكرة مع هجوم الخصم في هذه اللحظات. لوكا مودريتش. الهجمة لا تتوقف مع ضربة ركنية. بينفذ الركنية. راية من الحكم في إشارة لتسلل. تياغو الكانتارا. روبرتو فيرمينو. خطأ لمصلحة ليفربول. ملعوبة إلى مو صلاح. كرة تقف عند حارس المرمى بدون أي مشاكل. توني كروس. ملعوبة إلى كروس. كرة تصل لتوني كروس. تدخل والكرة بتروح. تياغو الكانتارا. تمريرة ترسل إلى ساديو ماني. انطلاقة متسرعة كانت نتيجتها تسلل وبالتالي لا خطورة على المنافس. تسلل يوقف اللعبة. هجمة كان من الممكن بأن تغير مسار المباراة. كريم بنزيما. الكرة بتروح من ريال مدريد. مباراة ما راح تكون سهلة أبدا، مباراة صعبة على الليفر، يواجه خصم قوي جدا وعليه أن يقدم أفضل ما لديه.
عند الإمكانية هنا، رائع في قطع الكرة وفي إنهاء الخطورة. عنده قدرة رائعة في قراءة الخصم. والكرة إلى ضربة مرمى. رافائيل فاران، كاسيميرو، ما كان في عنده أي خيار سوى تشتيت الكرة بعيدا بعد ما وجد نفسه تحت كل هذا الضغط الكبير. روبرتو فيرمينو، دفاع سيء الحقيقة، يقابل الكرة، تسلل واضح، تحرك قبل لعب الكرة وبالتالي انتهت الخطورة. لعبة كانت في وضعية تسجيل لكن اللاعب كان متسلل الحقيقة في اللقطات الماضية، فرصة كادت بأن تؤثر على مجريات اللعب. لا تمر تمريرة فابينيو. ريال مدريد الاسم الابرز في البطوله، عنوان المسابقه، الفريق صاحب الرقم القياسي في هذه هي فرصه هدف. يدخل لعمق الملعب، كرة الى خارج الملعب، ضربه مرمى. زيدان في تعليماته في توجيهات الان واضح يطالب من لاعبيه بالتقدم وتسجيل هدف وعدم ايضا اهدار اي فرصه. زيدان يتفاعل مع المباراة بشكل واضح ويحاول أن يوجه اللاعبين للمحافظة على الهجوم وتسجيل هدف التقدم. الشوط الأول يقترب من نهايته وما زال ريال مدريد يبحث عن هدف الأول. سيرجيو راموس، فيرلاميندي، كرة بتضيع وتنتقل للفريق الآخر. فرصة لإرسال كرة عرضية منتظرة، اعتراض وتشتيت الكرة، كان ممكن تشكل خطورة. فينيسيوس، تقدم ممتاز باتجاه المرمى. تمريرة ترسل إلى ساديو ماني، عرضية على القائم القريب، ينقذها حارس المرمى لكن ما زالت خطيرة. فينيسيوس جونيور، لوكا مودريتش، كاسيميرو، بتروح إلى مندي. ريال مدريد على الأطراف بشكل ممتاز. كريم بنزيما، تصل الكرة لتوني كروس، حارس المرمى بيسيطر عليه بكل هدوء. روبرتسون، تمريرة إلى صلاح، عرضية على القائم الثاني، تصدي ممتاز من الحارس الكرة رأسية. ركنية لمصلحة ليفربول وفرصة متاحة للتقدم في النتيجة. بيلعبها قصيرة الزميلة، كرة تصطدم ضربة ركنية. تنفذ الضربة الركنية باتجاه وسط ال 18.
راموس بيشتت الكرة. مشوار كبير حتى الوصول إلى هذه المرحلة في سيمي فاينل دوري أبطال أوروبا. الآن في مباراة الذهاب حسابات كثيرة معقدة، لا أحد يريد أن يفرط في فرصة الوصول إلى النهائي، لذلك الحذر. ربما فرصة 1-على-1 الآن. الكرة في المرمى، هدف أول في السيمي فاينل. المباراة تشتعل، التأهل للنهائي أصبح على المحك والأجواء أكثر إثارة. ريال مدريد يتقدم في النتيجة. خطأ لمصلحة ليفربول. الحكم يعلن عن إضافة دقيقتين. ترينت ألكسندر أرنولد بتروح عند ساديو ماني. حلوة الكرة البينية خلف المدافعين. روبرتسون مستحيل الكرة. القائم يتحدى، يقف مع حارس المرمى. الشوط الأول ينتهي 1-0. نعود مع أحداث الشوط الثاني من ذهاب نصف نهائي دوري الأبطال. تدخل ممتاز يبعدها إلى رمية تماس. ساديو ماني، فرصة متاحة للعب العرضية. الآن ضربة حرة لمصلحة فريق الليفر. الآن التفكير في كيفية تنفيذ هذه اللقطة، تركيز عالي مطلوب حتى تشكل خطورة، تحتاج للمسة ساحرة في هذا التوقيت. تياغو الكانتارا يفقد الكرة. كرة مرتدة فيها خطورة. كان ممكن يكون في حلول كثيرة في هذه المحاولة اللي كانت مرتدة، لكنها فشلت في النهاية. كرة في مكان خطير، عرضية ممتازة في وسط المنطقة. ابعاد الكرة، تدخل في توقيت مثالي لإبعاد الخطر. حولها إلى رمية تماس. فرصة لإرسال كرة عرضية. الدفاع يفضل إبعاد الكرة بعيدا عن المرمى. بالنظر في أداء لوكا مودريتش في الشوط الأول، سجل هدف مهم جدا قبل النهاية وخطف التقدم في نهاية الشوط. عرضية مبعدة من سيرخيو راموس. فابينيو، روبرتو فيرمينو، كرة بالخطأ. مهارة كبيرة في تدوير الكرة مع الزملاء في أرضية الملعب، دقة كبيرة في التمرير. ضاعت الفرصة، يفقد الكرة. تياغو الكانتارا، بتروح الكرة من تياغو الكانتارا. يفقد الكرة وضاعت عليه الفرصة. لوكاس فاسكيز الآن مع مودريتش. تيبو كورتوا، فرصة للهجمة المرتدة الآن. كان ممكن فرصة لاستغلال الهجمة المرتدة.